محراب أمير المؤمنين عليه السلام علي بن أبي طالب في مسجد الكوفة المعظم ذكره كثير من المؤرخين، منهم ابن بطوطة الرحالة بن بطوطة ذكر أنه في مسجد الكوفة المعظم يوجد محراب لأمير المؤمنين بني عليه سياج كبير وهو أكبر مقامات الموجودة في مسجد الكوفة المعظم. كذلك ذكره ابن جبير المتوفي سنة 580 للهجرة، وذكر بأنه كان أكبر المقامات الموجودة في مسجد الكوفة المعظم. هذا المحراب له تاريخ آخر، أنه ينقل العلامة المجلسي رحمة الله عليه عن السيد أمير شرف الدين المتوفي سنة 1060، يقول لما جاء الوزير تقي الدين محمد رحمة الله عليه المرزا تقي الدين محمد، أراد أن يعمر الجدار الذي يكون قبال القبلة وكان قد خرب. يقول فلما بدأ برفع الأنقاض الموجودة وجد أن كان المحراب موجود، وجد أن هذا المحراب متصلا بالباب الموجود والذي ينسب لأمير المؤمنين، باب السدة الذي كان يدخل من خلاله، فوجد أن الفرش الأصلي ممتد من الباب إلى هذا المحراب. فيقول دعاني وبعد التحقيق تبين أن وتأكد لنا بأنه هو المحراب، محراب أمير المؤمنين عليه السلام الذي استشهد فيه. وكان هناك اسطوانة تجمع بين هذه الاسطوانة كبيرة تجمع ما بين الباب الموجود وإلى محراب أمير المؤمنين عليه السلام، بنى عليه عمارته وزينه، وكان يعني عليه سياج يصل إلى 140 متر مربع.